السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ورمضان مبارك كريم. اليوم اول درس عندنا ان شاء الله، واللي هو اول يوم في رمضان. الدرس الاول غادي نتعرفوا اولا على الادوات، لان باش نبداو الدرس خاص ضروري كل وحده تكون عندها هاد الادوات اللي هي ضرورية واساسية. الادوات كيف كتشوفوا كتكون من المرمى، هذه هي المرمى، كاينه في الاحجام كبيرة وصغيره، هذه متوسطه، كاين كبر منها وكاين صغر منها. اختاروا اللي بغيتو، اما المرمى البلاستيكية ولا المرمى ديال الخشب. انا عندي ديال الخشب، كنفضل ديال الخشب، هي اللي كنخدم بها مده هذه سنين هذه وانا كنخدم بها، وانتم لكم الاختيار. بالنسبة للمرمى مني تاخذوها كيف كتشوفوا ضروري ومؤكد ديروا ليها الثوب هذا، تدوروا به كامل بالثوب كيف ما كان كامل، باش ما تقطعش لكم الثوب ديالكم، ما يتفزرش بجوج. كيف ما كتشوفوا انا درت هذه وهذه، ممكن ديروا غير الوسطانيه هي اللي ديروا ليها الثوب، الفوقانيه تخليوها عادية، لكم الاختيار ماشي مشكل. بالنسبة للاداه الثانية هو هذا المقص، يكون عندكم مقيس صغير باش نقطعوا به الحرير الخيط. هذا الشمع، هذا الشمع هذا كاين اللي كيستعملو وكاين اللي ما كيستعملوش. بالنسبة لي انا على حسب الحرير، كاين الحرير اللي كيكون مشنتف، يعني من عند مولاه كتشريه كتلقاه كيتشنتف، فكندوز عليه واحد التدويزه خفيفة. هاد الشمع هذا راه كيدير درهم. بالنسبة للمرمى نسيت ما قلتش لكم، ديال البلاستيك بعدا قد هادي دايرة 15 درهم، واللي صغر منها دايرة 13 درهم. هادو هما الاثمنه. كاين هاد البره، هادي النمرة 5، هادي النمرة 5 ديال الطرز، هي باش كنطرز. كاين الحرير كيف ما كتشوفوا اللي عندكم متوفر في الدار ولا اللي شريتو اي لون ماشي مشكل، كيف ما كان. انا لقيت هادو متواجدين عندي في الدار، ان شاء الله هما اللي غادي نخدم بيهم. ويكون عندكم الثوب، يكون عندكم الثوب عاوتاني في الدار ولا تشريوه. ممكن تشريو هذاك الثوب الابيض اللي كيكون اللي كيخدموا به الطابليات الويزره ديال البنات في المدرسة، هذاك الثوب الابيض، ولا اي ثوب اي طرف عندكم شاط في الدار ماشي مشكل، نقدروا نخدموا به. كنتمنى تكون هذه الحصة استفدتوا منها، واللي ما عندهاش الادوات تمشي تشري الادوات، واللي عندها توجدهم عندها ان شاء الله، باش نبداو الدرس الثاني اللي غادي يكون عبارة عن غرزه اللي سميتها السلسلة، والغرزه الثانية اللي سميتها الغرزه الخلفية اللي هي بحال الغرزه ديال الماكينة. وكان هذا هو الدرس ديال اليوم، ونخليكم على خير وتهلاو في رؤوسكم الى الفيديو الموالي ان شاء الله. مع السلامة.